حدثت هذه القصة في العراق في عام 2014، فقد حدثت مجزرة خيالية تسمى مجزرة سبايكر، وتعني كلمة سبايكر اسم طيار أمريكي. فقد حدث تبادل إطلاق النار بين طائرتين، طائرة عراقية وطائرة أمريكية، وكان هذا الكلام خلال فترة التسعينات من القرن الماضي. وكانت الطائرة الأمريكية من نوع F-16 الأمريكية، وكان يقودها الضابط الأمريكي سبايكر، والذي كان يقود الطائرة العراقية يسمى العقيد طيار زهير التميمي. ويعتبر زهير التميمي هذا من أشهر الطيارين الحربيين في العراق، واستطاع أن يسقط هذه الطائرة الأمريكية. فانقلبت الدنيا بأمريكا، وأرادوا أن يبحثون عن جثة الطيار الأمريكي، لأنهم لا يعرفون بالضبط أين موقع سقوط الطائرة. وبعد عدة مراسلات بينهم وبين السلطات العراقية، وافقت السلطات العراقية في ذلك الوقت أن ترسل أمريكا وفد للبحث عن الطائرة الأمريكية F-16، وكذلك عن جثة الطيار الأمريكي سبايكر. وقد أمضوا تقريبا فوق 10 سنوات يبحثون عنهم حتى عام 2002، لكنهم لم يعثروا على جثة الطيار، بل عثروا فقط على حطام الطائرة، وقالوا من الممكن أن تكون الذئاب قد أكلته. وتخليدا لذكرى سبايكر، قاموا بتسمية قاعدة أمريكية كانت موجودة في العراق في محافظة صلاح الدين باسم سبايكر. وكانت هذه القاعدة محصنة تحصين خيالي، لكن في عام 2014 انسحبت القوات الأمريكية من العراق وسلمت القاعدة للسلطات العراقية. وقد حولتها السلطات العراقية إلى كلية لتدريب الأفراد العسكريين والضباط وما إلى ذلك. فقد كان العراق يحتاج إلى مجموعة كبيرة من المجندين المتطوعين لكي يدربهم على حمل السلاح، لأنه كان هذا الوقت بداية دخول داعش إلى العراق. وبالفعل حولوها إلى كلية، والتحق بها بذلك الوقت 1700 عسكري متطوع، وكانوا من الشباب الصغار الذي يبلغ عمرهم ما بين 18 و20 سنة. وكما تعلمون أن الكليات العسكرية لا يكون بها ضباط كثيرون أو مسؤولين، فيكون عددهم حوالي 15 شخص فقط من الضباط والمسؤولين، ويكون لديهم أسلحة، أما الباقي هم متدربين، ولذلك ليس لديهم أسلحة. وإذا كان لديهم أسلحة في الكلية، فهذه الأسلحة ستكون من النوع الخفيف وليس سلاحا للحروب. وفي هذا الوقت استطاع تنظيم داعش أن يدخل على محافظة صلاح الدين وسيطروا عليها. وقد وصل خبر قاعدة سبايكر التي تم تحويلها إلى كلية للشرطة إليهم، فقامت داعش بمحاصرة القاعدة، وكان الموجودين داخلها 1700 متطوع متدربين من الشباب الصغار ومسؤولين قليلين. والشباب هؤلاء صغار وخافوا من الحصار، فقالوا الأمر غير ممكن، ونحن لم نتدرب بعد، وليس لنا علاقة في العسكرية، إذا فلماذا نموت نحن هكذا هباء منصورا؟ فحصل ما يشبه بالمظاهرة داخل الكلية، فبدأ المسؤولين والضباط يتوسلون إلى الطلاب وقالوا لهم ابقوا هنا، والله إذا خرجتم سيقتلونكم هؤلاء الدواعش. قال الطلاب نحن ليس لنا علاقة، نريد أن نخرج ونسلم أنفسنا، نحن ليس لنا علاقة بالأمر. وبالفعل خرج الطلاب من باب الكلية بعد فشل الضباط والمسؤولين في ثنيهم عن ذلك نظرا لعددهم الكبير. وعندما خرجوا كانت داعش تنتظرهم بأقوى الأسلحة والمعدات، وكانت أعدادهم هائلة، فأرسلت داعش وفد منهم لكي يتفاوضون مع الطلبة عند باب الكلية. وقالوا للطلبة نحن لا نريدكم ولا نستهدفكم، نحن نريد فقط المسؤولين الموجودين بداخل الكلية، وأنتم سنضعكم الآن في الشاحنات ونخرجكم من محافظة صلاح الدين، وكل واحد منكم بعدها يذهب لأهله، فنحن لا نريد منكم شيء. وبالفعل استسلم 1700 طالب
وقاموا ووضعوهم في الشاحنات، وقاموا باعتقال الضباط الذين بالداخل. وعندما بدأت عشرات الشاحنات في التحرك، اتجهت كل شاحنة منهم لجهات مختلفة، منهم من يذهب يمين ومنهم من يذهب يسار، والتي ذهبت للشرق والتي ذهبت للغرب. استغرب الطلاب وقالوا لما كل شاحنة أخذت طريق مختلف عن الثانية، فصمتوا وقالوا أهم شيء أن نخرج من هذا الموضوع. لكن داعش كانت لديهم خطة أخرى، فعندما فرقوا الطلبة على الشاحنات لكي لا يتجمعون ويصبحون قوة ويستطيعون التغلب عليهم، كانت كل شاحنة منهم ب4 مسلحين من داعش، وكانوا محددين ساعة الصفر لكي يتم قتل 1700 طالب. وبالفعل هذا ما حدث، فقد كانت مجزرة بشعة سجلت في التاريخ، فقد تم تصفية 1700 شاب ما عدا 7 أشخاص فقط استطاعوا أن يهربوا، فقد كانوا من ضمن أحد الشاحنات التي ذهبت بهم. وعندما أنزلوهم لكي يقوموا بإعدامهم ويحرقون جثثهم ويرمونهم في أحد الحفار، استطاع 7 فقط من الطلبة أن يركضوا ويهربوا من الموقع. وكانت التعليمات من داعش أن لا يهرب أحد من الذين كانوا داخل الكلية العسكرية لكي لا يكشف ويحكي قصة هذه المجزرة، فكانوا حريصين على قتل 1700 طالب كاملين. فعندما سمعت قيادات داعش أن هناك 7 شباب قد هربوا، فأصدروا أوامرهم بالبحث عنهم، وقالوا هؤلاء لابد أن يموتوا. وفي ذلك الوقت كان 7 أفراد يركضون في البر والمزارع حتى وصلوا إلى أحد المناطق التي تسمى ناحية العلم، وهي تابعة كذلك لمحافظة صلاح الدين إداريا. لكنهم لم يستطيعوا أن يذهبوا إلى هذه المنطقة لأنه يفصل بينهم وبينها نهر، وكان النهر عميق جدا وعرضه كبير، لذلك لم يستطيعوا اجتيازه، وقد كانوا خائفين وجائعين وحالتهم صعبة جدا. قال لهم واحد من هؤلاء 7: انظروا إلى ناحية العلم، أنا أعرف صديق لي هناك. قالوا له: هل أنت متأكد منه وواثق فيه؟ قال: نعم أثق فيه وهو صديق قديم. قالوا له: انتبه، فإذا كان من المتعاونين مع داعش نحن سنموت، فداعش تفتش عنا الآن. قال لهم: لا، هذا الصديق أنا أعرفه جيدا وهو من الكرماء، ومن المستحيل أن يدخل عليه دخيل ولا يكرمه. قالوا: حسنا، اتصل به وتوكل على الله. فكان لا يوجد حل آخر أمامهم، وبالفعل اتصل الطالب عليه، وكان صديقه اسمه قصي، وكان يعيش مع أبوه وأمه وأخوه أصغر منه وأخته. قال له: كيف حالك يا قصي؟ ما هي الأخبار؟ هل عرفتني؟ قال له: نعم، حياك الله، كيف حالك؟ قال له: يا قصي، أنا أريدك أن تساعدني، أنا معي 6 أشخاص، ونحن الذين هربنا من أكاديمية الشرطة التي تسمى سبايكر، وداعش تلاحقنا ويبحثون عنا، فأرجوك أن تجد لي طريقة تساعدني بها. نحن في طرف النهر ولا نستطيع أن نأتيكم لأن النهر يمنعنا. قال قصي: حمدا لله أنك اتصلت بي، فقد هجمت علينا داعش وسيطروا على ناحية العالم كلها، وأبي توفي لأنه كان من بين الأشخاص الذين قاوموهم، فأرجوكم لا تأتون، فداعش في كل مكان، وإن رأوكم فسيقتلونكم، وهم يبحثون الآن ويدورون عن 7 أشخاص، ويبدو أنك واحد منهم. قال: نعم، وانتهت المكالمة وأغلق الهاتف. وفي ذلك الوقت كانت أم قصي تقف بجانبه، وكانت تسمى طوعة. قالت له: ماذا كان يريد منك من تتكلم معه الآن بالهاتف؟ قال لها: والله يا أمي، قال لي أنهم هاربين وأنهم خلف هذا النهر الذي بيننا وبينهم، ويريدون أن يأتوا ليختبئوا عندي، وأنا قلت لهم لا تأتوا الآن، داعش موجودين. قالت له: قسما بالله لا أنت ولدي ولا أنا أعرفك إذا لم تذهب وتحضرهم لي في البيت. قال الأم: تتكلمين بجدية يا أمي؟ قالت له: أقسم بالله سأتبرأ منك. انصدم قصي من رد أمه وقال لها: والله داعش سيقتلونني. قالت له: عليك أن تحاول، وإن قتلوك فأنت في ذمة الله شهيد، وإن الله سهل عليك وأحضرت أصدقائك
فأنت ولدي ومن زهر رجل، وترد حق أبوك الذي مات. احتار قصي في الأمر، فقد كان الموقف مرعب ومن الممكن أن يموت إن فعل ذلك. فقال لها: يا أمي، ماذا أفعل الآن؟ قالت له: تذهب وتركب السيارة وتأخذ معك أختك، حتى إن رأتك داعش بالطريق ورأوا معك امرأة من الممكن أن يتركوك تذهب، وإن أحضرت أصدقائك ومعك امرأة بالسيارة فمن المستحيل أن يظنوا أنه معكم الناس الهاربة. قال: لا، حاضر يا أمي، وذهب. وبالفعل ركب السيارة مع أخته وذهب للنهر، وترك أخته في السيارة وقال لها: انتظريني حتى أعود. وأخذ أحد الزوارق الصغيرة وتخطى النهر به وذهب إلى أصدقائه، وكانوا إلى الآن ينتظرون في هذا المكان لأنه ليس لديهم أي مكان يذهبون إليه. وعندما رأوه الطلاب قالوا له: لما جئت يا قصي؟ فالأمر خطير عليك. قال لهم: قسما بالله أمي قد حلفت علي إذا لم تأتوا معي ستتبرأ مني. قالوا له: جزاها الله خيرا، وبدأوا يمشون معه. وكان الزورق صغير بمجداف ولا يستطيع أن يحمل 8 أشخاص مرة واحدة. فقال لهم قصي: اركبوا أنتم 7 الزورق، وأنا سأسبح ممسكا بطرف القارب إلى أن نقطع النهر. وبالفعل استطاعوا أن يعبروا النهر، ونزلوا وركبوا في السيارة ومشوا بالسيارة حتى أدخلهم في بيته. قابلتهم أم قصي التي هي بقيمة 1000 رجل بالترحاب، وقالت لهم: مرحبا بكم أبنائي، اختبأوا ولا تشغلوا بالكم، كلوا واشربوا ولا تهتموا بشيء حتى نتحرر جميعا من داعش. وبالفعل جلسوا في حماية هذه المرأة الحديدية أم قصي وولدها قصي تقريبا 17 يوما. وبعدها قد وصل الخبر إلى داعش بأن 7 أشخاص الذين هربوا من القتل موجودين في منطقة ناحية العلم، فقد رآهم أحد الأشخاص وهم يعبرون النهر في أحد الأيام، لكن أين ذهبوا لا أحد يعلم. بدأ الدواعش يبحثون في ناحية العلم بيت بعد بيت يدخلونه ويفتشون به حتى أتوا على بيت أم قصي. فقامت أم قصي وأدخلتهم أحد الغرف، وعندما دخل عليها الدواعش قابلتهم: أهلا، ماذا تريدون؟ قالوا: نحن نبحث عن 7 أشخاص الذين هربوا. قالت لهم: لا يوجد أحد هنا. قالوا: لا، سنفتش المكان بأنفسنا. وبالفعل فتشوا أول غرفة وثاني وثالث غرفة، وعندما وصلوا للغرفة الرابعة التي بها 7 أشخاص أوقفتهم أم قصي وقالت لهم: لن تدخلون هذه الغرفة على جثتي. قالوا لها: لماذا؟ من المؤكد أنك خائفة وتخبئينهم في الداخل. قالت: لا، الذي بالداخل ابنتي، ولا يمكنكم أن تدخلوا عليها فهي صغيرة. فقالوا لها: اترك الباب لتخرج ابنتك ونتأكد. قالت: انتظروا لحظة، وبعدها قامت بطرق الباب بالفعل. وقد كانت أم قصي ذكية بدرجة عالية، فعندما أدخلت 7 أشخاص الغرفة أدخلت ابنتها معهم، وقالت لها: اجلسي عند الباب، وعندما أترك الباب اخرجي ليرونك فيقولون مستحيل أن تجلس بنت بالداخل ومع 7 أشخاص. وبالفعل بعد أن طرقت الباب خرجت ابنتها من الغرفة وقالت: مرحبا أمي. وعندما رأوها الدواعش تركوهم وذهبوا، وقالوا من المؤكد أنهم ليسوا هنا، فقد كانوا يبحثون عن 7 شباب بأي طريقة، لأنهم إذا تمكنوا من الهروب بالفعل سيحكون ما حدث معهم ومع زملائهم المقتولين كاملا. وهؤلاء 7 هم بالفعل الذين كشفوا داعش وما فعلوه في مجزرة سبايكر. أخذت أم قصي تفكر كيف تستطيع أن تخرجهم من ناحية العلم، فالدواعش لا يريدون ترك المنطقة لأنهم يعرفون أن 7 أشخاص موجودون داخل هذه المنطقة. قامت أم قصي واتصلت على أحد أفراد عائلتها لكي يساعدها ويصنع لها بطاقات مزورة ل7 أشخاص بأنهم طلبة في جامعة الموصل، وبالفعل ساعدها في ذلك وأحضر لها البطاقات.
فقالت لابنها اذهب واحضر لي باص من النوع الذي يحمل 10 أشخاص. وبالفعل أحضره ابنها، وركب الشباب السبعة في الباص، وكل واحد منهم معه بطاقة على أنه طالب. وركبت أم قصي وبنتها وولدها قصي معهم، وولدها كذلك الآخر هو الذي كان يقود الباص. ولحسن الحظ استطاعوا أن يسلكوا الطريق وتخطوا 5 نقاط تفتيش للدواعش دون أن ينتبهوا إليهم. وفي آخر نقطة تفتيش حصلت كارثة، فقد قام أحد الدواعش وأخذ يدقق النظر في البطاقات بعد أن سحبها من الطلاب السبعة التي مكتوب بها أنهم طلبة. وقام بسؤال أحدهم، قال له هل أنت طالب؟ قال له نعم. قال أي جامعة؟ ومن شدة خوف الولد عندما أخذ البطاقة سابقا من أم قصي لم يقرأها ولم ينتبه أنه مكتوب عليها أنه في جامعة الموصل. وأثناء ذلك كانت أم قصي تشاهد الموقف وهي خائفة على الشباب، فردد ثانية الداعش نفس السؤال للشاب وقال له أنت في أي جامعة طالب؟ ظل الشاب صامت وخائف ولم يرد. فقامت أم قصي وتصرفت كالعادة تصرف الأبطال، وأخذت وضربت رأسها في طرف باب الباص، وظلت تنزف الدماء وتظاهرت أنه أغمي عليها. فبدأت بنتها تصرخ وأبنائها يقولون ما بك يا أمي؟ انتبه أفراد داعش للأمر وقالوا ماذا بها؟ قالوا لهم هذه مريضة وهي تنزف الآن، ويجب أن نسرع لأننا نريد أن نوصلها للمستشفى الآن. وبهذه الحيلة بالفعل قد شوشت على الداعش، وفعلا تركهم ليذهبوا. وهنا استطاعت البطلة أم قصي أن تنقذ ال7 شباب من المتدربين في قاعدة سبايكر التي حدثت فيها المجزرة الخيالية المعروفة في العراق، مجزرة سبايكر. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.